حنا تكون عندك جوج تهم ثلاثة، لا تفكيتي من شي وحده ما قالها حد لحد. فاش كتكون عندك 14 تهمه ضروري يشدوا فيك، وعلى الاقل يشدوا فيك، ما يمكنش يبرئوك من 14 تهمه، يعني الحبس عنده. الا غندوز هاد كاس افريقيا في الحبس ياك. السلام عليكم اصدقائي، مرحبا بكم. برنامج شنو واقع، البرنامج اللي كيطلع شنو واقع في الويب المغربي وشنو واقع في الويب العالمي. داكشي اللي ولا انت اول مرة غتشوف هاد la chaîne، دخل t'abonner وما تنساش دير like و partage، لانه كاين ما يدار. كاين اليوم واحد الحملة، او ابتداء من اليوم كاينه واحد الحملة ديال التنظيف. الله يجازيها بخير سميرة البقالي، الله يعطيها الخير، لانه غتنظف لنا هذا الويب هذا، لانه زادوا بسلو زادوا عيقوا فيه. وكاينين واحد الضحايا غنعرفوهم، كي تيقولوا كبش الضحية. غنشوفوا مع بعضياتنا شكون الاول وشكون اللي غادي داكشي غادي تدريجي، وغنشوفوا شنو الاسباب علاش اصلا كاين هذه الحملة. ولا كنتي انت ولا انتي ما تنساش دعمنا ب like وندوزو نشوفوا الفيديو، نشوفوا شنو واقع. هو هذا. كما تشوفوا الاخوان، مولينيكس تعتقل في طنجة، كان في مراكش وجابوه لطنجة على اساس باش يحققوا معاه، لانه لا جيتي تشوف راه لا اله الا الله، عيق. بعد ما كانت الحملة الاولى ادم والام ديالو، داز مولينيكس. donc هذه بادره زوينة غيتصفاو فيها، وحنايا عندنا دراري صغار طالعين. حنا ما كناش génération ديالنا ما كناش نشوفوا هادشي، كانت تجينا عيب. دابا ولات عادي، كبيسو وديك البساله وتخسر الهضرة ولات عادي. donc هادشي كان خاصو يدلو حد من شحال هادي، وتا دابا ماشي مشكل. هاد كبش الضحية غي يعطيو واحد ال message للناس اللي باغي يديروا التفاهة. شوف الشهرة سيف ذو حدين، يمكن تفيدك ويمكن تكون عليك بالضرر. هاد الناس هادو فاتهم ماديا، ولكن الضرر هو ولا تيبان ملي تشوف احكام وتهم خطيرة ضدهم، تجارة في البشر وزيد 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 وزيد. donc احكام غتراوح ما بين 20 وانت طالع. هادو غيكونوا كبش الضحية للناس اللي باغيين يديروا التفاهة وباغيين يديروا واحد الموضة في المغرب، وحنايا ما بلد اسلامي ماشي ديال هادشي اللي هي راكو عارفين. donc غنشوفوا شنو السبب من خونا الملولي، غنشوفوا مع بعضياتنا. ولكن علاش شدوه في مراكش وداوه لطنجه؟ واخا خويا ولا اختي نشرح لك، من حقك تفهم كرأي عام، من حقك تفهم. دابا مولينيكس كان غادي مسافر في المطار المنارة ديال مراكش، تم غادي، هو عنده مذكره بحث وطنية. فاش كان غادي للمطار تpointa في ال terminal باش غادي يطلع يسافر في الطيارة، تpointa عند البوليس، لقاو عنده recherche nationale، مذكره بحث وطنية. شدوه قالوا له انت مطلوب العدالة. فاش قلبوا لقاو عنده مذكره بحث وطنية مطلوب لدى السلطات بمدينة طنجه. جي تخيط هاد الاحداث غتلقى بانه عنده واحد الاحداث مع ادم ومع الام ديالو، وكانت الشكاية وبانه كان باغي يسافر اجي لعندنا ودوزو لطنجه. alors شنو غيديروا له؟ التسفير من مدينة مراكش لمدينة طنجه، حيت ماشي مراكش اللي طالباه، ماشي كازا اللي طالباه. عنده مشكل مع ادم بن شقرون في القضية ديال ادم بن شقرون، سميتو مجبوده، الفيديوهات اللي دار معاه والقضية ديال ادم بن شقرون فين كاينه؟ كاينه في طنجه. alors شنو غادي يديروا؟ غادي يهزوه من مراكش غادي يديوه لطنجه. هادشي علاش داوه لطنجه، حيت ما يمكنش عندك مشكل في طنجه والقضية كاينه في طنجه والمحكمة طنجه والوكيل العام ديال طنجه هو اللي عطيك التعليمات والقضية كاينه في طنجه عند la PJ ديال طنجه، وغيديوه لكازا ولا غيديوه، ماشي في يدهم القضية. حيت خاصكم تعرفوا بان المؤسسات ديال الدولة، راه البارح هضرنا في هادشي، راه الدولة ماشي سايبه، المؤسسات ديال الدولة كلها والتراتبيه ديالو كلها والدور ديالو، ما يمكنش هادي هنا والتخربيق هنا وكذا. كذلك القضية ديال بن جلون، علاش يديوها للفرقة الوطنية؟ فاش كتكون عندك عده قضايا ما يمكنش يبقى تمشي لهنا ولا هنا ولا هنا، كتدخل الفرقة الوطنية. حنا تنهضروا دابا على مولينيكس والاشباه ديال مولينيكس. وشنو طاري في الويب المغربي. بن جلول باقي ما جاتش وقيتها، باقي ما كاين حتى شي حاجه، donc ما نتمناوش ليها شي حاجة ديال الدار، حتى هي راه عندها وليدات وعندها carrière ديالها، نتمناو ليها الخير. حنا دابا بالحكم ديال مولينيكس بان ليا في صالح العام، لانه هادشي عيق وعيق بالمزيان، donc كان خاصو يكون له حد، والحد بدا من ادم، اصلا بدا من شحال هادي، من رضا ولد الشينويه، هوية مسطار. هي دابا الحملة كبرات ولا داكشي باين والناس ولاو تيخافوا، ماشي كاع الناس ولكن داك الناس اللي على بالي وبالكم الوان راكم عارفين. donc دابا غيبدا يتردعوا، ما تبقاش داك المسالة كي كانت وهاد هكا وتخسر الهضرة وكذا وهادي والتزيار و تتعطي واحد الطابع. هلا donc كنشوفوا شنو هما التهم اللي يمكن ليهم يصيفطوا هاد مولينيكس، وشنو التهم اصلا بعدا طالعه ليه. غنشوفوا مع بعضياتنا. مولينيكس كيتسنى واحد العقوبة اللي تقدر توصل حتى 30 سنه. علاش؟ لان السيد طغى بزاف وعيق بزاف. كيفاش عيق؟ تخيلوا معايا انه لقاو عليه شي ادلة انه كان كيدير شي حوايج ما خصهمش يداروا مع الدراري. المهم امور اللي هي مخله للاداب اللي ما خصنيش نقولها في هذا الفيديو. المهم 13 تهمه اللي متابع بها. شنو هي 13 تهمه؟ و 13 تهمه راه فيها بزاف، وخصوصا عنده واحد القضية مع داك الدري ادم بن شقرون، داك الدري اللي كان باقي قاصر وعنده شي علاقة به، شي لعيبة، المهم بيناتهم شي لعيبة ما هياش. ولكن من هنا نستنتج ان كيبقاو راخينك، كيجراو لك شحيمه كما كنقولوا، وانت كطغى وكطغى وكطغى بحال الاخر. بقى كيطغى كيطغى ويتركل ويتركل تا كيجمعوا لك نيت شي dossier نيت عاد كيباليو بيك. فمن هنا كنقول الناس اللي باغا تبدا المحتوى تبدا بشي حاجة نقية ودير شي حاجة زوينه، لانك ما تقولش باللي انت راك عايش في دولة ما فيهاش القانون. donc ملي تجي تضرب ليها حساب وتفكير تتلقى بانك انت تتقول بان هاد البلاد سايبه. لا لا، تيبدا يجمعولك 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 يجمعولك، وانت ما حدك انت تتشوف بانه صافي ما كاين حتى شي حاجه، تتزيد طغى، وانت داك الطغيان اللي تتزيد طغى تما فين تتجمع صافي بحال تتصرفق تصرفيقه وحده. خلينا من ديال هيتوشا ولا جو، لا، تصرفيقه وحده معك جمع يلا غبر. donc هاد اللعيبة هادي سميرة الله يجازيك بخير، احسن حاجة درتي. وتحية خاصه، تحية خاصة الناس اللي باغيين هاد الحملة تبقى، تحية خاصة لانه عيقوا بزاف، عيقوا بزاف. داك ادم باقي قاصر وتيتلاح للدوري الخليجي، يعني حنايا ولادنا الدراري ديالنا يعني راه كلنا حنا الوان. الا سيدي اللي تبلا بشي حاجة يتستر، واذا بتوليتو فالستيرو لا والو، ولا شي لباس ولا كدا هادي ولا تيشجعو ولا كدا باش يحمقوني انا بعدا. شي وحدين بعدا ليلى الله والصبر تتجي تلقاهم داعمين ليه. ما فهمتش انا الدعم هذا على اساس شنو، ما فهمتش. ف donc هاد الحملة هادي في صالح البلاد بيس، وشي وحدين وصلوا للصاد. غنشوفوا شنو. الخوت، معكم خوكم وحبيبكم رضا. الخوت، حنا كنضحكوا وكنمثلوا، طالقينها تفرح. هذوك الفيديوهات اخوتي راه AI. حنا ولينا في AI، شي الصاد كيوصلهم. donc هاد الحملة هادي راه صالح البلاد والله، وهاد السيدة هادي الله يكثر خيرها، لان الفطرة ديال الاسلام راه باينه، راجل راجل ومراة مراة، كاين لاش نبقاو راكو عارفين شو الصاد كيوصلو. وداير فلتر ديال اللحيه، هذا ما عندوش زغبه، ما عندوش وفلتر ديال اللحيه. donc وصلوا الصاد، احنا ولينا في ال AI وكذا وهادي، ومع العلم انه تيطلص في هذا الفيديو لانه ما كاينش في المغرب. لو كان في المغرب كون قرقبوا عليه شحال هادي، ولكن غتبان غتبان نوبتك جايه. راه غا فلترات. حنا راه رجال والله يقتلنا مع الرجال. وكنشكروا مدام البلاقي على هاد الحملة الصابونيه اللي دارت. وحنا معاها ومع البلاد، الحمد لله، لان البلاد ما عندها حتى شي مشكل، الحمد لله. السكن موجود، التعليم صالح، الدراري. ولا ما عرفتش بغيت نسميك، ترى ذكر نقول لك خويا، ما عندكش شغل، ما عندكش اصلا لاش تهضر على البلاد. انت ما تتشرفناش والنوع ديالك ما تيشرفناش، donc ما كاينلاش قاد تخشي الشكلي في العكلي. هضر على نفسك والله يهديك، هادشي اللي نتمناو لك، الله يهديك ولا الله يديك. اما هاد المسالة اللي تدير واحد تعطي واحد الصورة بان ولاد البلاد دايرين بحال هكا، حنا راه ما دايرينش بحال هكا، اللهم لك الحمد. والاغلبيه الاغلبية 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 الساحقة ما دايرينش بحال هكا. donc ما تبقاش هكا تدخلك الصد، ما تبقاش تهضر حق البلاد، ما تبقاش تهضر بالسخريه وبالطنز. لا اسمح لي، حيد هذا اصلا ما حملتوش، حيد عليه. اجراء خبره او فحص طبي على المسمى مولينيكس من اجل التاكد هل هو مصاب. هنا الاخوان قال لك داروا له خبره، يعني السيد راه غيمشي غادي، لان داك التهم اللي عاطينو غادي ما فيهاش، بحال غادي بعينو مغمضه، وهو راه في حاله صدمة، راه ما كانش متوقع كاع هادشي، وفي حاله صدمة. تخيل معايا انه داروا له اجراء خبره للمؤخره ديالو. شوف اصاحبي فين وصلوا بواحد التفكير، ولا شي تضرب ليها واحد المدى البعيد، انه غتمشي غدوز مع واحد السجناء والله يطلق سراح اي سجين، وهما داروا له واحد كيش يقولوا واحد التحليل على واش فيه السيدة ولا لا، لانه لا قدر الله كانت فيه شي مرض راه غينقلهم، وشي تينقل شي. نطلبوا السلامة ونطلبوا العافية. مرض السيدة حفاظا على سلامه السجناء، لان هذا مرض معدي، ولانه هو ثبت انه كيمارس الشذوذ الجنسي. اجراء خبره عليه من اجل اثبات هل هو فعلا يمارس عليه الشذوذ الجنسي، لانه انكر هذا الفعل بتاتا، بالرغم انه سبق له صرح في عديد المناسبات ومن خلال الافعال ديالو على انه يعني يمارس الشذوذ الجنسي. من اجل يعني التاكد من هذا الواقع التمسنا كما شو باين اللي باين. ف donc نطلبوا الله السلامة، الله يلطف بينا. هذا ما كان، هادشي اللي قد لك. وواحد ال plan اللي طرا البارح بالليل اللي هو اعتقال ديال الياس المالكي، حنا ما عرفناش بالضبط واش على حساب الطاكسيات، مولين الطاكسيات، او على غتكون شي شكايات déjà تجمعوا، حيت هما كي قلت لكم راه تيجمعوا ويخليوك حتى تيعمر لك ال dossier وتيقول لك اجي نهضروا معاك. داك اجي نهضروا معاك يعني صافي هي يسلم على مالين الدار وتوانا معاهم. هادشي اللي طرا. الا غندوز هاد كاس افريقيا في الحبس ياك، ولكن عادي ما يخلعوناش وندوزو ونخرجوا. مالك خايف منهم؟ الياس شنو نقول لك، ال concept ديالو هو داير هكا، الضحك الطنز، يطلع على بنادم كدا هادي، يسب بنادم كدا هادي، حبوه الناس، بغاو على التمشغيل. free الياس انا بعدا عزيز عليا الصراحة تقال، ماشي هكا تقول احك عباد ولا، ولكن عزيز عليا لانه تنشوف واحد لوجيستات تيديرهم زويونين. خلي على التفاهة، وخلي على تخسر الهضرة، وخلي على كيسلي، وخلي خلي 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 les gestes اللي تيدير زويونين. ف donc هادو شابو ليه زويونه. و free الياس، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. ما نبغيوش الضرر، وكاين شي وحدين نبغيو ليهم الضرر لانه عيقوا بزاف، بغا يرجعوا هاد البلاد هادي راكم تما، وحنا راه ماشي تاليه. حنا الحمد لله عندنا فطره ديال سيدنا ادم وامنا حواء، ف donc ما كاينلاش نخربقوا الفطرة اللي ربي خلقنا بها. تحية للناس اللي باقي شادين الفطرة ديالهم، تحية للناس اللي حبوا هاد الحملة هادي، تحية للناس اللي متبعيننا. الا كنتي انت ولا انت اول مرة تشوف هاد la chaîne، دخل t'abonner، دير like، وما تنساش j'aime، ونتلاقاو شنو واقع في الويب المغربي.